السلام عليكم ورحمة الله. ازيك حبايبي، احلى متابعيني ومشاهديني، ربنا يا رب يديمكم في حياتي نعمة. قبل ما ابدا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير وفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. النهارده هنعمل مع بعضينا المشبك الدمياطي اللي احنا بنجيبه من محل الحلويات بطريقة سهلة وبسيطة، مقاديرها بسيطة جدا. يلا نبدأ بسم الله ونقول معانا ايه. انا معايا هنا كوبايتين دقيق نخليهم نطلع منهم الهواء، ونص كوباية نشا، وكوباية مية دافية مش سخنة، ومعلقة خميرة كبيرة فورية، والإضافة معايا هنا كيس كاستر تكه كده من عندي، مفيش حد بيضيف الكاستر دوت. هنا كيس كاستر بالفانيليا، ادينا طعم الفانيليا بدل ما نحط الفانيليا في الشربات هنستغنى عنها، يبقى معانا هنا الكاستر والفانيليا. يلا نبدا بسم الله ونعمل الفيديو بتاعنا. نبدا نحط معلقه كوبايه الميه، حطيت نصها مبدئيا، ربع معلقه ملح صغيره، معلقه الخميره، نقلب حضراتكم، حط بقيه الميه، حطيت كوبايه، ولو عوزت برضك هحط تاني. نص كوبايه النشا، نحط معلقه الكاستر، شفتوهم في اول الفيديو. خدت كوبايتين الا ربع ميه، كوبايتين الدقيق بتوعنا خدوا كوبايتين الا ربع ميه. الكوبايه اللي حضراتكم حطيتها قدامكم والكوبايه التانية اللي حطيتها في الفاصل بقيت اهي كوبايتين الا ربع. انا خلصت العجينه، هغطيها واركنها على جنب في المطبخ من ساعه لساعتين، نرجع مع بعض نعملها مع بعضينا العسل عقبال العجينه بتاعتنا ما تختمر. نعمل مع بعضينا الشربات، كوبايه سكر عليها كوبايه ميه، وعليها معلقه عسل كلوكوز. لو مش متاح عندكم العسل الكلوكوز ممكن تحطوا عصره ليمون او ربع معلقه ملح ليمون، المتاح عندكم اعملوه. وهحطه على النار ياخد 8 دقايق من ابتداء الغليان، هنطفي عليه. نرجع مع بعض نعمل المشبك. انا خلاص العجينه بتاعتي اختمرت زي ما حضراتكم كده شايفين. خدت كميه حطيتها في كيس ثلاجه، هفتح فتحه صغيره كده. يلا بينا نعمله على البوتاجاز. انا خلاص حطيت الزيت قدح، نحط المشبك بتاعنا نعملها بالطريقه زي حضراتكم كده شايفينها، طريقه عشوائيه. نعمل معاكم واحده تاني. لازم يكون طلعه من الزيت، احطه في الشربات، اكمل بقيه الكميه وارجع لكم. انا خلاص خلصت الكميه بتاعت المشبك. شايفين حضراتكم بصوا، شايفين حضراتكم منظر المشبك، منظره وهنفتح النفس. من كوبايتين دقيق عملنا الكميه اللي حضراتكم قدامكم ديت، والله معايا تاني. شايفين كوبايتين دقيق ما كلفتناش اي حاجه، كلها مقادير سهله وبسيطه، كلها موجوده في البيت. نشوف بقى الاشتراك في القناه، فعلا اشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله.